عليكم السلام، تفضلي تفضلي يا خاله. لا، ما انا بالشغالة، انا لولوة. تفضلي تفضلي يا خاله، سمي. انتم البنك؟ اي احنا البنك. ايه، انت من انت؟ انا موظف البنك. من هو اللي هج عنك؟ انا اقول موظف البنك، موظف البنك. اي، انت موظف البنك. اي، ما شاء الله تبارك الله. انتم فاتحين؟ اي، فاتحين فاتحين، موجودين. اي، يمدين عليكم؟ ان شاء الله يمديت ان شاء الله. احنا ما نصك الا الساعة 5. اقول ما نصك الا الساعة 5. اي، ساكين من امس؟ لا، ما احنا بساكين، اقول احنا ما نصك الا الساعة 5 كل يوم، كل يوم هذه نهاية الدوام. كي تروح تنام؟ لا، اقول نهاية الدوام الساعة 5. اي، يعني انتم الحين موجودين يا وليدي؟ اي، يمديك، تعالي. اي، عاد انا وراكم، انا بقفل البنك الحين اجيكم، بس ترى بجي على رجلي، قل لهم لا يسكون. ان شاء الله، لا مو بسكين باذن الله. سمي، تفضلي. اي، خير ان شاء الله. اي، الله يحييك، يمديك. ها؟ اقول يمديك. اجيب معي ديت؟ وشو هالديت؟ لا يا.